مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ اليوم عيد ميلاد سالي، وسالي كان عمرها 12، واليوم صار عمرها 13. الله يكبر بعمرها يا رب. وبعد شوي رح نجي لعند سالي ونفاجئها، يعني بأي وقت سالي قاعدة عم تعمل أي شي بنجي لعندها ونفاجئها. مستعدة متحمسة. وهلا يا جماعة حورجيكم الكيك، هاد هو، شايفين ما أحلى. okay، وكمان جبنا لها شوكولاتة دبي. يا جماعة، مثل ما قالت لكم فرح. المهم هلا أنا رح جهز الكيك وحط عليها هلا الأرقام. شوفوا يا جماعة شو كاتبين، happy birth سالي. شوفوا يا جماعة اللي حطينا الأرقام. جاي عم تحكي رح تبكي، قال جاي لا تبكي، لا تبكي، عم تحكي رح تبكي. شوفوا هلا رح نفرجيها ساي مفاجأة. شغل هاي. Happy birth، happy birth، happy birth، Happy birthday to you. كل عام وانت بخير اختي. هذا الكيك هون في وردة وهون يعني مكتوب الله أعلم. ألف مبروك انت. كالعادة يا جماعة، كل عيد ميلاد لازم جنى تبكي وتعملنا قصة. غيورة بضل تبكي. شوفوا سالي صار عمرها 13، الله يكبر بعمرها. يا جماعة الله يخلي أمي وبابا يا رب يحميهم، وأي واحد الله يحفظ أمهاته ويحميه، أي واحد يعني. آمين يا رب. شوفوا يا جماعة عم تبكي. ساي شو أمنيتك؟ أمنيتي الله يخلي أمي وبابا يحميهم ويطول بعمرهم. آمين يا رب. يلا كل عام وانت بخير اختي. الله بخير. كل عام وانت بخير اختي. عم تبكي. بخير. أنا كمان صار عيد ميلادي زمان. لا ما صار عيد. كل سنة يا رب نكون صحة وعافية والله يحرمنا من بعض. آمين يا رب. آمين.